اللهم بارك، الحمد لله على كل حال. من بعد ما طاحت واحد الشتيوه نهار الحد ونهار الاثنين، السوق بعدا كيبان لك بعد السوق والسلعه مبشوره، اللهم بارك. وحنا اليوم كنتواجدوا في السوق الخميس هواره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم احنا كنتواجدوا في السوق الاسبوعي الخميس هواره او التيمة، اقليم تارودانت. التاريخ ديال اليوم 26 شهر 10 2023. اليوم ان شاء الله غنعطيكم الاثمنه ديال البقري، ديال الاثمنه ديال البقري، ديال العجل فين واصل وديال البقرة فين واصله. بالنسبة للاثمنه ديال البقري، العجل الثمن تاعو 75 70 درهم، وبالنسبة للبقره كاينه 50 درهم للكيلو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هاد الكحل شحال تباع ليهم في السوق؟ هذاك اخويا تباع ب 500,000. وهذا اللي حداه؟ 520,000. 520,000. تبشروا على هذه؟ بلجيكي هذاك. بلجيكي. هي. وهذا اللهم بارك؟ هذاك هونشتاين. هذا. يا سداسي في السن. شحال؟ تباع ب 520. 520. إيه. اللهم بارك. الثمن تاع هادو بالنسبة للواحد 160 الف ريال، 8000 درهم للواحد. هادو كلهم عجوله بحال، الثمن تاعهم 160 الف ريال، 8000 درهم الكسيبه. الثمن ديال هاد العشيله هادي 7000 درهم، 140 الف ريال، اللهم بارك. هنايا خمسة ديال العجوله باقيين صغار، الثمن تاعهم جملة 115 الف ريال. ها هما هنا خمسة، الثمن تاعهم كاملين 115 الف ريال، اللهم بارك. هادو كاملين دابا اللي شي واحد باغي يشريهم، باغي يربيهم ويكبرهم على يديه، الثمن تاعهم اللي كيقول هو 115,000، وقابلة يعني تقريبا يقدر يديهم من واحد 100,000 110,000 تقريبا الثمن تاعهم باش يقدر يبيعهم هو. السلام عليكم. شحال الثمن تاع الخير هذا؟ 522. بجوج. إيه. بالنسبة للواحد؟ هذيك 160 وهذا 162. الثمن تاع هذا العجل هذا 190 ألف ريال، اللهم بارك، 190 ألف ريال. الثمن ديال هاد جوج عجلات هما هادو 1,040,000 ريال، اللهم بارك. هاد جوج عجلات هادو 1,040,000 ريال. الثمن تاع هاد العجل هذا اللهم بارك 500,000، 2,500,000، 500,000 ريال، اللهم بارك. بالنسبة للثمن تاع جوج عجلات 1,074,000 ريال، اللهم بارك، تبارك الله. الثمن تاعهم 1,074,000 ريال.